من وقت ما الكيان اتزرع في وسط وطننا العربي وقرر انه يعمل الدولة المزعومة، واحنا اتولد عندنا حاجة اسمها القضية الفلسطينية. قضية انا واللي في سني ما حضرناهاش، بس عارفين عنها كل حاجة وتربينا عليها وبقت جزء اساسي من حياتنا، ومن واحنا صغيرين اتشكل في فكرنا وفي وعينا وفي قلبنا حب القضية الفلسطينية والوقوف جنبها وكره الكيان وكره نوسة. فاتت سنين كتير والقضية بدأت تتنسي، والأجيال الجديدة اللي طالعة مش عارفة حاجة عن القضية الفلسطينية، إلى أن يشاء الله وتحصل انتفاضة فلسطينية جديدة كالعادة، ولكن المرة دي غير كل مرة. المرة دي يشهدها العالم كله على مرأى ومسمع من كل الناس، ويتكلم عنها كل الناس ويتعاطف معاها كل الناس، العربي والغير عربي، المسلم والغير مسلم، رجال دين ومغنيين وممثلين ولاعيبة كورة، حتى نجوم المهرجانات. ومازال ناس كتير عايشه ما بيننا دلوقتي مش فاهمه ايه القضيه الفلسطينيه او ايه اللي بيحصل اصلا في فلسطين وواجبنا احنا ايه. الفيديو ده عشان نعرف باختصار ايه اللي بيحصل في فلسطين وايه واجبنا تجاه الفلسطينيين. اللي بيحصل في فلسطين دلوقتي بيحصل من 1918 تهجير قسري للفلسطينيين من بيوتهم عشان يسكنها مستوطنين من دوله نوسة، واقتحام للمسجد الاقصى مره بعد مره بعد مره، الا ان القدس والمسجد الاقصى فيه رجاله بيحموه وبحجاره بيخوفوا اللي في ايديهم مدافع ورشاشات ودبابات. رجاله لما بيقولوا بالروح بالدم نفديك يا اقصى، عارفين ومتاكدين ان هم مستعدين يخسروا حياتهم ودمهم ونفسهم دفاعا عن المسجد الاقصى. تصدوا الرجاله لاقتحام مسجد الاقصى ودافعوا عنه. على الجانب الثاني في منطقه تانية اسمها منطقه الشيخ جراح في فلسطين، برضو سكان ومستوطنين وجيش دوله نوسة افتكروا عشان الحي صغير وفيه بيوت قليله هيقدروا يقتحموا البيوت ويهجروا اهلها منها ويستوطنوها ويقعدوا فيها، الا ان الموضوع اتكشف واتفضح والعالم كله عرف فكرهم وقله ادبهم. وخليني هنا اوضح او اعلق على نقطه مهمه جدا جدا. احنا زي ما قلنا اتربينا على القضيه الفلسطينيه وعلى حب فلسطين وعلى كره نوسة، وكان بيتقال لنا من جهات مختلفه انتوا زعلانين ليه على الفلسطينيين، ده هم اللي باعوا ارضهم. بس في جهات تانية كانت بتوضح لنا الحقيقه وتعلمها لنا وتعرفنا ان هم ما باعوش ارضهم ولا حاجه. فكل الشباب اللي بيسمعوني دلوقتي خلوا بالكم، انتوا شايفين بعينيكم وقدامكم كل حاجه، شايفين سكان ومستوطنين وجيش دوله نوسة بيعمل تهجير قسري لسكان بيوت حي الشيخ جراح وعايز يطلعهم من منازلهم بالعافيه ويقعد مكانهم. خلوا بالكم من الكلام ده كويس واحفظوه كويس، عشان بعد 20 سنه هيتقال لكم وهيتقال لولادكم ده هم اللي باعوا ارضهم. فخليكم فاكرين زي ما احنا افتكرنا ان هم ما باعوش ارضهم ولا حاجه. نوسة هي اللي عايزه تاخد الارض بالعافيه، لان هي عارفه ومتاكده انها ملهاش حق في الارض، فعمرها ما هتاخدها بالتراضي، مش هتعرف تاخدها غير بالقوه وبالتعدي. وخلوا بالكم كمان ان دوله نوسة مش بس عاوزه فلسطين، دوله نوسة زي ما هو باين في علمهم حلمها من نهر النيل لنهر الفرات، وبيسعوا لده ومفكرين ان هم هيحققوه في يوم من الايام، وده فعلا هيحصل لو قدروا على الفلسطينيين. انما الفلسطينيين رجاله وهم الخط الاول للدفاع عن الامه الاسلاميه كلها وعن الدول العربيه كلها، فلو قدروا يتخطوا الخط ده هيقدروا ياخدوا باقي الدول. انما طول ما في فلسطينيين عايشين عمرهم ما هيقدروا يتعدوا ولا يتخطوا فلسطين. وخلوا بالكم كمان ان دي مش حرب على الارض، والقضيه مش قضيه ارض، دي قضيه دين وعقيده. نوسة زي ما حلمها انها تاخد من النيل للفرات ويبقى دي كلها ارضها، فهي حلمها كمان انها تهدم المسجد الاقصى. فهم زي ما حلمهم ياخدوا الارض، حلمهم كمان يهدوا المقدسات ويدنسوها. فالقضيه زي ما هي قضيه ارض هي كمان قضيه عقيده. عشان كده دورنا احنا كدول عربيه وكعالم اسلامي ان احنا نقف مع فلسطين ونساعدها ونساندها عشان تنتصر على نوسة. ولكن وللأسف لأن فيه اتفاقيات ما بين دولنا وما بين نوسة بتمنعنا أو بتمنع دولنا إنها تعتدي على نوسة، فإحنا مش هنقدر نقف معاهم بالسلاح ومش هنقدر نحارب معاهم بالدم، مش هنقدر نفدي الأقصى بأرواحنا لأن إحنا عاجزين عن ده. بس نقدر نتكلم عن القضية في كل مكان، بفيديو، ببوست، بهاشتاج، أي منصة إعلامية نستغلها عشان نوصل صوتنا للناس ونوصل صوتنا للعالم كله ونوصل صوتنا كمان للفلسطينيين إن إحنا
احنا معاهم قلبا وقالبا، بس عاجزين مش قادرين نبقى معاهم بنفسنا وبجسمنا. لازم تكلم ولادك عن القضية وتزرعها جواهم زي ما اتزرعت جواك وانت صغير. لازم تعرف ولادك يعني ايه فلسطين ويعني ايه المسجد الاقصى، ولازم تحببه في المسجد الاقصى زي ما بتحببه في الحرم وفي المسجد النبوي، لانه لا يقل اهمية ولا يقل قيمة عنهم. لازم يكون عنده انتماء لفلسطين زي ما عنده انتماء لارضه ولبلده، لان فلسطين بلدنا كلنا. فلسطين مش بس ملك الفلسطينيين زي ما مكة مش بس ملك السعوديين. وحتى لو مش هتقدر تعلن ده ومش هتقدر تبين ده في العلن، على الاقل في قلبك تنكر بقلبك، تدعي لهم، تكون معاهم بقلبك، تغضب ليهم، بس لازم يكون ليك دور، عشان دورك ده هتتسأل عليه. خلوا بالكم كده كده فلسطين ان شاء الله هتتحرر، بس السؤال هنا بقى لما تتحرر انت هيكون دورك ايه؟ فاعمل اللي تقدر عليه. لو تقدر تروح تقف معاهم بالسلاح روح، لو ما تقدرش اتكلم عن القضية في اي مكان ومع اي حد، او على الاقل ازرع حب القضية وحب فلسطين في ولادك، لان هم بيعملوا كده. تعالوا اوريكم جزء بسيط جدا لفيديو اوريكم هم بيعلموا ايه لاطفالهم في المدارس. כשאני אומרת לכם ירושלים, מה עובר לכם בראש? מה זה ירושלים? בית המקדש. כותל. מה כן. עוד? מי מאמין שבית המקדש ייבנה בשנים הקרובות? מה יש שם עכשיו על בית המקדש? אז מה יקרה עם המסגד? יישבר? אם מכם פגש בשנה האחרונה ילד ערבי? איפה פגשת ילד ערבי? ליד הכותל. ודיברת איתו? לא, הוא דחף אותי, אבל לא... ומה קורה כשאתם רואים ילד ערבי? מה אתם מרגישים? פשוט זעם. זעם? מה קורה כשאתם פוגשים ילד חילוני? למה אתה מרחם עליו כשהוא לומד חרדי? מה הוא מפסיד? הוא לא הולך לדעת. כשאתם חושבים על ירושלים בעוד 10 שנים, כולם חרדים? לא כולם חרדים, ערבים חלק חרדים. כולם יהודים, ויש גם ערבים שהם עובדים. כולם יהודים, ויש גם ערבים שהם עובדים. תהיה משיח, הבנתי, כן, מה אתה אומר? שמלחמה כל הערבים ימותו, וחלק מהם יהיו עבדים. קיבלת את כל הסיפור שלך. ילדים, תודה רבה. תודה רבה. תמשיכו להצליח ולראות אתכם בישיבות. شفتوا وعرفتوا بيعلموا ولادهم ايه؟ مش بس بيعلموهم كره فلسطين وكره الفلسطينيين، بيعلموهم كره كل الدول العربية وكل عربي. عشان كده لازم نعرف ولادنا ونزرع فيهم ان نوسة عدو، وعمرها لا كانت ولا هتكون صديق ولا حبيب. لازم تعلمهم وتعرفهم وتربيهم على اللي انت تربيت عليه، يمكن لما هم يكبروا يعملوا اللي احنا ما قدرناش نعمله. فاكر انت تربيت على ايه؟ فاكر واحنا عيال في اعدادي لما عرفنا بموت الدرة وقت الفسحة طلعنا النادي ان القدس هتفضل حرة، كانت الدمعة بتنزل جري لما نصادف اي شهيد، كان القلب الطاهر حي. ليه دلوقتي قلوبنا حديد؟ كنا عيال لكن فاهمين مين القاتل ومين الجاني ومين الناهب في فلسطين. ولما كبرنا بقينا بنسمع وودن بطين والتانية عجين. ولما كبرت خلفت بوعدي، فيمكن يجي شباب من بعدي عندها نخوة وعندها دين تحرر أرضك يا فلسطين. موطني